السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو هذا في احوال جيده. هذا النهار ان شاء الله جيت نشارك معكم الليمون مرقد اولا الليمون مصير اللي كيجي زوين بزاف وكيجي النتيجه ديالو كتعطي رائعه. انا هنا كنستعمل غير الملحه فقط مع هذا الليمون هذا، ما كنسلقوش وما كنضيفلوش الماء سخون، فقط كنكتفي غير بالليمون والملحه كافي ان يعطينا الليمون مرقد ويبقى لنا واحد المده طويله. انا هنايا سبق لي وحضرته من قبل، هذه تقريبا واحد 3 ايام ولا 4 ايام. هنايا كيف ما كتشوفوا انا نوريكم القرعه الثانيه. هنايا درت غير الليمون والملحه، خليته داك 3 ايام ولا 4 ايام كيف ما قلت لكم، حتى هبط داك الليمون وطلق ليا العصير ديالو. ها هي كيف ما كتشوفوا هنايا. هذا النهار درت له انا زدت له غير الليمونه وحده من الفوق باش زيد زيرته مزيان، طلعت داك العصير ديالو. غنشد عليه ونخليه واحد 4 ولا 5 ديال الاسابيع غيولي صالح للاستعمال. ها هو هنايا غادي نوريكم كيفاش غادي يبدا يطلع العصير. هنايا بدا داك الليمون كيطلق العصير ديالو. غادي ناخذ ليمونه وغادي نقسمها على جوج ونحاول انني نزول غير داك العظيمات اللي كيكونوا من الفوق. غادي ناخذ تقريبا واحد المعلقه ديال الملحه وغادي نحاول انني ندهنها فوق داك نص حامضه كلها، وغادي نديرها في داك القريعه ونحاول انني نضغط مزيان على داك الحامض. شحال ما كنزير داك الحامض شحال ما كيعطي نتيجه زوينه وكيتصير كيدغيا دغيا كيرجع الليمون مصير. انا غنوريكم هنايا العصير ديالو كيفاش غادي يبدا كيطلع. شحال كيف ما قلت لكم شحال ما زيرنا داك الليمون شحال ما كيعطي النتيجه مزيانه. هانتوما كيف ما كتشوفوا العصا ديالو كيفاش طلع. كيف ما قلت لكم انا ما كنستعملش نهائيا الماء معاه، فقط كنكتفي غير بداك العصير ديالو، هو الوحيد اللي كيخليه كيرجع مصير وكيعطي نتيجه زوينه. هنايا دابا كيف ما قلت لكم غنخلي واحد 4 ولا 5 ديال الاسابيع وغادي يولي داك الساعه صالح للاستعمال. ملي نحلو عليه ونجبدو منه غادي تاخذوا فقط واحد شويه ديال زيت المائده وديروه عليه من الفوق وتخليوه داك ما غيوقع ليه حتى شي حاجه، ما غيتعفنش وما غيوقع له والو. ها هو انا هنايا سبق لي وحضرته من قبل. ها هو الشكل ديالو كيفاش كيجي رائع وصالح للاستعمال. كيف ما كنعرفوا ان الاطباق ديالنا المغربيه المقلي او الطويجنات ضروري خصهم يكون الليمون مصير مرافق هذا الاطباق هادو. نتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوها. الصراحه الله راه كتعطي نتيجه فعاله وما كيوقع ليه حتى شي حاجه، واخا تخليوه مده طويله حتى عام ولا عامين راه ما كيوقع ليه حتى شي حاجه. ان الا بغيتو ترقدوا بكميه كثيره راه ما تخافوش منها. انا فقط كيف ما قلت لكم شحال ما زيت مثلا ديال الليمون وهبطت لكم داك العصير ما بدا يهبط ما كيبقاش فيه، فقط انكم تزيدوا غير داك زيت المائده من الفوق كافيه انها تخليه محافظ على الطراوه ديالو وما كيخسرش ما كيوقع ليه حتى شي حاجه. نتمنى ان ينال الاعجاب ديالكم ونجربوه بصحه وراحه.